هو الرئيس واقع. الواد ده بيعمل ايه؟ انا نايم على السرير والواد ده سحف لبره. انت بتعمل ايه؟ انت ايه اللي مصحيك لحد دلوقتي؟ وانت نزلت من على السرير ازاي انت بتلعب في النيش؟ انت عارف امك لو شافتك هتعمل فيك ايه؟ مش هتحسبك بيبي كده وصغير ولسه بترضع وبتزحف، هتمسكك من رجلك وتعلقك عشان تكون عبرة لمن لا يعتبر، عشان توريك لاخواتك. ده انا نفسي ما عنديش القدرة والاذن انها يحصل معايا كده. انت بتجري؟ انت بتجري؟ خد هنا وربنا لا صورك جنب النيش عشان لو كسرت حاجة. خد يابا تعالى. ايه ده؟ ايه اللي انت عامله ده في الصالة ده؟ ها؟ تاتا ايه؟ تاتا ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ تعالى تعالى كده يابا تصور جنب النيش عشان اللي هيحصل لك بعد ما امك تعرف، عشان انا هقول لها. انا ماليش فيه. عشان انت معاك فلوس انت عشان ترشيني؟ لا يا حبيبي، لا يا بابا. انا هقول لها، هقول لها بس هتجري في انت هتجري تروح فين منها؟ عايز تنزل من على ايدي تجري تروح فين؟ هتستخبى فين انت؟ هتستخبى تحت الترابيزه دي؟ ها؟ هتشوفك دي هتشمك اصلا من ريحتك. اللي انت عملته ده مصيبه سودا يا نيمو، كارثه بجميع المقاييس. محدش بيقرب من، اذا كان هي ما بتقربش من النيش ده اصلا، احنا هنقرب؟ النيش ده كانك بص حاجات كده من محرمه دوليا. ما تقربش من النيش ده يا نيمو. بس انا كأمن وامان عشان ابعد نفسي عن التهمه لو حاجه حصلت، او اخواتك عشان ما فيش حد يتضرب فيهم، انا هقول لها الحقيقه. وانت عشان لسه صغنطط فممكن تغفر لك، تديك عقوبه مثلا يومين 3، بس دي حنينه يعني. ماشي؟ فانا هقول لها. ماشي يا نيمو؟ تزعلان؟ طب خلاص مش هقول لها خلاص مش هقول لها، بس ما تعملش كده حق امك تاني. ماشي؟ عشان لو صحيت والله هتنفخني. ماشي حبيبي؟ ماشي؟ النيش نو، نيش نو. ماشي؟ ماشي.